السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكملوا حكاية تاعنا غالياتي. رحت نجري للباب فتحته، لقيته طالع في الدرج، ما هزش عينه وشاف معايا. راح طول لشمبرته، فتح الباب ودخل. دخلت وراه وغلقت الباب واتكيت عليه. نحى ال veste تاعو ورماها فوق السرير وشاف معايا. ميلت راسي وهمست له، قلت له سامحني. بقى يشوف معايا بحيرة، قلت له ماشي قصدي والله. قال لي تطلبي في السماح، حقك تخافي مني، ما نلومكش، ما راحش. قلت له تنساها لي ياك؟ قال لي واش ننسى، عينيك اللي مليانين خوف، والله من شكيتي فيا راح نرميك، ما يتنساوش هادو، بصح حقك تخافي مني. بكيت وقلت له والله ما قصدي يعقوب نخاف. قال لي وخفتي؟ شهقت نبكي، ما عرفتش واش نقول له، كيفاه نبرر موقفي. كان يهدر بنبرة هادية وباهتة كأنه مخذول مني. بقيت على وقفتي يدي على وجهي ونبكي ونشهق. حسيت به حضن كتافي بذرعيه ولمني عنده، حضنته. قلت له ما تزعفش مني. قال لي ما زعفتش منك، زعفت على روحي، خليتك تخافي مني ووصلتك تشكي فيا، نقدر نأذيك ونوصل نرميك من الطاقة. كنتي غير انتي مقتنعة ما راحش نأذيك، وذوك اقتنعتي. من قالها قهرني عليه، عرفت روحي جرحته جرح كبير وكسرت خاطره. نظرته مكسورة ومخذول مني. شفت معاه ساكتة ودموعي برك لي ينزلوا. مسحهم وسقساني يبدل في ال sujet، لاه مازلتي لدرك ما رقدتيش؟ جاوبته مقنوطة وقلت له استنيتك، حبيت نشوفك باه نرقد. سكت، بعدت منه ومديت يديا بين زوج حضنت وجهه. قلت له يعقوب والله ما قصدي، كنت تعرف بك شحال نحبك، والأمان اللي عمري ما حسيت بيه حسيته من عرفتك، واللي صرا اليوم اعتبره غلطة صغيرة صرات بدون قصد. قال لي وخوفك؟ قلت له انا ما نخافش من يويو. قال لي وشكون هذيك اللي خافت وحسبتني نرميها من الطاقة؟ قلت له شكون هذه؟ ما نعرفهاش، خاطيني وخلينا منها، ركز معايا انا هدوء. ضحك، تبسمت وسط دموعي فرحانة من ضحك لي. مديت روحي وقفت على اطراف صوابعي وبست خده وحكمت يده. قلت له هيا نروحو نرقدو، نعست انا. جر يدي ورجعني عنده، شفت معاه. قال لي سكونة الليلة روحي رقدي لهيه. قلت له لا. سكت ومسح على وجهه وهمست له، قلت له انا حابة في حضنك بصح. قال لي الليلة رقدي مع اختك ومن بعد يرحمها ربي. سكت، عرفته زعفان وهز في قلبه عليا. قلت له ايه براسي. جرني عنده باس راسي وبعد مني. خرجت من عنده ورحت روحي وخاطري مكسورين منه. دخلت فراشي وغطيت راسي وشبعت بكى. غاضني اللي درته فيه، نظرته المخذولة ما بغاتش تتنحى من راسي، حتى دخلت من البكا ورقدت. ثاني يوم الصباح نضت طول ورحت عنده، لقيت باب شمبرته مغلوق. عرفته بات قاعد ما رقدش وغلق الباب باه ما كانش اللي يدخل عنده ويديرونجيه. نزلت لتحت عندهم رايحة الكوزينة، سمعت صوت عندي مدة ما سمعتوش، صوت نادية تهدر ومقصرة مع صليحة. فتحت الباب وفت، لقيتها قاعدة على الكرسي ومتكية على الطابلة وصليحة واقفة على ال potager، ما نعرف واش كانت تتوجد. ربعت يدي وتخنصرت فيها، قلت لها واش رجعتي وبكرتي اليوم؟ عاش من شافك. قالت لي مازلتي هنا، حسبتهم نفاوك بعد اللي درتيه. ضحكت بالصوت، قلت لها علاه ينفوني واش درت؟ قالت لي نقول لك واش درتي. قلت لها صبري انا نقول لك انتي واش درتي. قالت لي واش درت انا؟ قلت لها لدغتي وطميتي راسك كالحية، هذا واش درتي واش حسبتي؟ قالت لي، قلت لها كي دخلتي في الحكاية أميمة حسبتي راح يطلقني ويجيبك انتي، واش ربحتي قولي لي برك. قالت لي ما ربحتش بصح راح نربح ما تخافيش. شفت معاها وسكت نطبخ، جيت رايحة ما كنتش راح نجاوبها بصح بقات في قلبي. دورت عندها قلت لها تربحي العماية عميك. ناض صليحة تعيط، قالت لي اسكتي واش هذه الهدرة، اعدلي فمك حاسبة روحك في كوري وقيل وقحة ماشي مربية، منين راح تعرفي التربية وانتي اللي رباتك زليخة، واش يجي منها هذيك؟ قلت لها خالتي تسوى راسك وراسها، ما كان له تجيبوا سيرتها. قالت لي خالتك تسوى راسي، ما لا نقول لك، وهذا اعتبريه نذر مني، كون ما نحرقش قلبك ونخطب نادية هذه اللي مهبلاتك لهذاك اللي خلاك تتفرعني عليا وشرط عليا نخطبها له قبل ما يطلقك ونكسر خشمك اللي هزات وانتي وخالتك. شفت مع نادية لقيتها مشركة فمها وتتبسم فرحانة بكلامها. ضحكت لها ضحكة مستفزة وقلت لها حلمي. رحت وخليتها، دخلت على بشرى دمي مكفكف، عييت نركح والو، كلامها رجفني، ما لغري على بالي من سبع المستحيلات تسرى، لكن مجرد ما قالتها لي تخنقت والنفس وقف في بلعومي، ما عرفتش نركح. رحت للطاقة فتحتها، يدخل شوي هوا بارد بالك نهدى. بشرى واقفة عليا تسقسي فيا واش كاين، سكت وعييت نحكم بلاصة. رحت جبت عبايتي لبستها ولحت خماري على راسي. بشرى جات ورايا قالت لي وين رايحة؟ قلت لها هنا برك ما نطولش. قالت لي قولي لي وين. شفت معاها وتولات هذه كيف نخليها وحدها، حرت وين نديها. بعد الشي اللي عشناه ثقتي فيهم انعدمت تحت الصفر، مستحيل نخليها ورايا، وين نروح نجرها معايا. وليت قلت لها لبسي وروحي معايا. قالت لي وين قولي لي. طرت فيها قلت لها انا بلا والو، اعصابي تلفانه، البسي واسكتي. بشرى لها تسقسي بزاف، سكتت مسكينه وراحت لبست حجابها، لاحت الخمار وجات معايا. حكمت يدها وخرجنا. شفت مع شمبرتو بابو مغلوق، مستحيل يخرج دوك، واذا كان شارب دواه يكون داخل غيبوبة بلاك بعد الظهر باه يصحى. جريتها ونزلنا الدرج، فتنا على الكوزينة بابها مغلوق، سمعنا صوتهم يهدروا ويضحكوا. اعطيني من قلبك شوي، بنتك راحت وانتي تضحكي وتقصري كأنه اللي هربت ماشي بنتها. الدار فرغانة وكالم، منصف راح مع عمي ما كانشهم، وخلود بكرة الصباح راحت لقرايتها، تصبح غير صالحة تدور في الدار. رحنا للباب خفت يكون مغلوق بصح تفتح، وزربت رحت للباب تاع الجراج فتحته باه كي نرجعو ندخلو منه، خليته محلول شوية ورجعته ببريكة. خرجنا للشارع فرغان غير الولاد يلعبوا برا. مشينا بزربة لدار ماني، عمي فتح علينا الباب ودخلنا عندها بين زوج خلعناها. حكيت لها على صليحة ونادية نحكي ونغنغ بالبكاء. قالت لي وانتي صدقتي يعقوب يشوف لهذيك؟ قلت لها ما نعرفهم ماني خفت صح تطلقني وتجيبها له، صرتو هذه الايامات ماناش متفاهمين انا وياه، حتى هو كان يقول لي بلي طلقني، خفت تعود تلعب بعقله. قالت لي يعقوب امه تلعب بعقله، يا وهو يلعب بيهم كيما تنفحله، كي امه كي باباه يمشوا غير على رايه، وانت تقولي لي يلعب بعقله. روحي هني روحك ما تخافيش منها ولا عليه، هو كون عينه فيها كون جابها قبل ما تدخلي دارو، السيد يشهد بيك من جيتي انتي رجع له العقل، وانت تقولي لي طلقني. ما يطلقك ما والو، فتي دخلتي حضنه كي تموتي ما يطلقكش، ما تخليهاش تهفك تعيشي مخربه دارك. قلتها بصح ماني مانيش نحملها، كل ما تدخل عندنا دير لي مشكل ونتقابض انا وياها بالشهور، روحي حاوزيها. قالت لي خلي من بعد نجي نهضر مع صالحه وبنت المؤذن، دواها المؤذن يعطيها طريحة الكلاب يكسر رجلها تتقطع عليكم تعود ما تدخلش عندكم. سقمت قعدتي وقلت لها ماني نروح نهضر مع المؤذن. بقات تشوف معايا، قلت لها بالك يعرف واش راهي دير يحبسها وما يخليهاش تجي عندنا. قالت لي ايه مالا روحي يهدري معاه وخبريه على بنته وخدايمها، خليه يربطها في دارو. قلت لها ما يعرفش وين يسكنوا بصح. قالت لي ماشي بعاد غير هنا، اخرجي مع عمك عثمان قولي له اديني البيت المؤذن يديك. قلت لها ايه خلاص مالا نوضي بشرى نروحو. قالت لي شربة ونديتها. قلت لها باه من بعد ترجع معايا. قالت لي ايه روحي مالا وخبر المؤذن على البدع اللي تدير فيه بنته، وزيدي شوية من عندك حمليله جنونه عليها هكذا باه تشهم عليك. زربنا خرجنا من عند ماني، لقينا عمي عثمان واقف برا شافنا قالنا وين رايحين؟ قلت له ديني لدار المؤذن. قال لي واش ديروا عنده؟ قلت له نحتاج مرته نهدر معاها. سكت دهنا يمشي معانا وطريق طول على فمو سيرت خالتي برك غير زليخة زليخة زليخة، مهووس بيها ومهلوس بها. قلب لي راسي سقسي واش من بلاد راحت ولا نعيط لها ما تهزش عليا. قلت دقيقة يوصيني كي نهدر معاها نقولها تهز عليه التليفون. بقيت نجاوب غير ايه ونسكت. مشينا شوي برك قطعنا الطريق، بقينا نفوتو على الديور حتى حبسنا على باب لونه اخضر في نفس الشارع تاعنا الالين اللي مقابلتنا وبيناتنا طريق برك. وصلنا قالنا ترجعوا وحدكم؟ قلت له ايه. راح وخلانا لوحت يدي طبطبت. بشرى وقفت ورا يدها في يدي خايفة وتهمس لي لها جبتينا هنا سكونة. قلت لها اسكتي من بعد نفهمك. زدت طبطبت الثانية تحل الباب وخرج راجل كبير يكون في السبعينات، حركته ثقيلة باين عليه الكبر، لابس عباية بيضة ولف العمامة على راسه، وجهه النور يشع منه. قابلنا بابتسامة خفيفة لحت السلام ورد لي وعليكم السلام ورحمة الله. خير بنتي شكون انتوما؟ قلت له عمو يا اخي انت هو المؤذن. اضحك قال لي نعم بنيتي واش تحتاجي؟ قلت له شوف يا عمو، والله ما جيت وما حبيت نوصل لهذا المواصيل، ولا نلحق نشكي لك، راني جاية وحشمانه على روحي، بالصحة كون نسكت اكثر داري راح تتخرب وراجلي يروح مني. تقبل على يتيمة لا اب ولا ام ولا اخ ولا سند، عندي غير راجلي هو حياتي، كون يطلقني تنخرب حياتي ونبقى للشارع. تقبلها على ولية بحالي؟ ياك عندك البنات ترضى لهم يطلقوا ويبقاو للشارع؟ ما حسيتش بروحي، تقمصت دور ضحية واحدة مسكينة لربي اللي خلقها، ما لغري قادرة نرجعها عندها ونجيبها من الشعر ونمسح بها الشوارع، لكن حبيت نحل المشكل من جذوره. قال لي الخير برك، واش بيك؟ واش هي مشكلتك؟ احكي الساعة باه نفهم بالعقل برك وفهميني قبل ما نقول لك. قلت له يا عمو اذا راني نكذب ان شاء الله نموت. قال لي الله يعافينا، استغفر الله العظيم، لا حول ولا قوة الا بالله، حرام تدعي هكذا ما يجوزش، استغفري وخبريني بالعقل، ولا حبيتي ادخلي للمرأة اهدري معاها وهي تقول لي اسكت خليني نهدر مع يماها احسن. قلت له ايه معليش. فتح لي الباب ودخلت، لقيت ال couloir طويل، خلى الباب محلول وعيط على مرته باسمها. خرجت مرأة كبيرة تكون في الستينات، دايرة خمار على راسها والنواظر في عينيها ولابسة طابلية تاع الشغل، جاية عندنا ومتبسمة. قال لي اهدري معاها وهي تخبرني. درت له ايه براسي. جات مرته عندنا ولحت عليها السلام، ردت لي شافت مع راجلها قالت له شكون هذو؟ قال هذا ضياف ربي. تبسمت معانا وقالت له مرحبا بيهم، جوزوا ادخلوا منا. دخلتنا للصالة وقعدنا على الفوتيات، وهي رجعت لراجلها تسقسيه علينا وقيل غير قعدت تشنجت وخفت. جاتني لحظة إدراك، كان يسمع بيا يعقوب واش يدير لي؟ ما عنده ما يدير لي، وين راح يسمع بيا؟ خليني نتغدى بيها قبل ما تتعشى بيا. بركات منها والفت تدخل وتخرج عندنا، وكل مرة تدير لي ضيقة أكبر من اللي قبلها. لازم ندير لها حد، يا ما أذاتني وسكت لها، واحدة في بلاصتي مستحيل تفوت لها. بقينا نشوفوا مع بعضنا، وحدة تونس في خوتها، حتى دخلت مرته علينا لحت السلام وقعدت قدامنا. قالت لي بيت من نتوما؟ قلت لها بيت معمر وليد العالية، أنا عرست وليدهم الكبير. قالت لي ياه بنت إبراهيم مالا، يا ما شاء الله، يماك نعرفها يزة المعلمة، كانت تقري الذراري ربي يرحمها، هزيتي زينها الله يبارك ما شاء الله، وشكون هذه اللي معاك؟ قلت لها اختي الصغيرة. قالت لي طلت على بشرى، قالت لها واش راكي بنيتي؟ قالت لها لاباس الحمد لله. قالت لها متزوجة انتي؟ درت لها ايه براسها. قالت لها ماشي انتي اللي مدوك لوليد عمك مصطفى لقمان، مانيش غالطه. قلت لها ايه ما كيش غالطه. قالت لي الله، قالت لها الله يطلق سراحو، هذا واش نقول لك، ما لحقتيش تفرحي دخل الحبس وخلاك كرشك قدامك. بشرى سكتت مهبطه راسها. قالت لها هيه معليش يا الحنونه مكتوب ربي. شافت معايا قالت لي اختك علاه تهدر هكذا منينها؟ قلت لها ما تربتش هنا، درجتها شوي ثقيلة. قالت لي هيه معليش. مالا رجعت وشافت مع بشرى، قالت لها بصح سبحان ربي الخالق عاطيك زين وبراءة ومكملها كسرة اللسان، محلياتك ربي يستركم من عين ان شاء الله. قلت لها تعيشي. سكتت ومن بعد رجعت سقساتني قالت لي الخير برك بنياتي. قلت لها طاطا قبل ما نقول لك علاه جيت تقبليها بنتك تخرب لي داري. بقات تشوف معايا واستغربت، قالت لي شكون بنتي؟ قلت لها نادية تجي عندنا للدار عجوزتي وتبقى تحرض فيها عليا، راح تخرب لي داري، ما نجي عندنا وعجوزتي تتحلف بيها وتقول لي الا ما نطلقك ونخطب نادية وانتي نحاوزك للشارع، ترضايها بنتك تبني دارها على خراب يتيمة ترضايها؟ بقات تشوف معايا ومشوكية ووجهها ضرب الوان. قلت لها حتى ذوك خليتها عندنا الداخل وجيت عندكم، والله يا طاطا ماشي مرة وماشي زوج دير لي مشاكل ووصلتني للطلاق، شهر كامل وانا محاوزة وراجلي وصل وين قريب قتلني غير من تحت راسها. الزمتها ناضت طول راحت عيطت لراجلها دخل عندنا، قال لي الخير برك. قلت له عمو ما وصلت نجي عندكم حتى الموس الحق للعظم، بنتكم راح تخرب لي حياتي، كون نطلق ما عنديش حتى وين نروح، انا واختي بين زوج نبقاو للشارع. سمعت شهقة، دورت شفت مع بشرى لقيتها تبكي، ما عرفتش واش بيها. كملت نهضر معاهم. جبت قاع حكاياتها وزدت شوية من عندي، ما حكيتش على نهار لقيتها نازلة من عنده بهذاك المنظر. حشمت لا نقول لهم، يبانوا ناس طيبين ومسالمين كي الراجل كي المرأة. يسمعوا لي ما تهجموا عليا ما قاطعوني حتى خلصت كلامي. حرت بنتهم لما خرجت مشنطنة هكذا، ما لقاو ما يقولوا لي غير ساكتين ويسمعوا لي. وليت قلت لهم انا نروح وسمحوا لي، كون ما اذتنيش بنتكم اذية كبيرة ما نوصلش بابكم. باباها دار لي غير ايه براسو وخرجنا. وصلتنا المرأة للباب، خرجنا من عندهم غاضوني كيفاه خليتهم مساكن، انصدموا ورد فعلهم تقسم القلب. اللي حيرتني صدقوني وما حاولوش حتى يدافعوا عليها ولا يكذبوني، عرفتهم كانوا متوقعينها منها. خرجنا نمشيو، شفت مع بشرى عينيها مغرقين بالدموع، تمسحهم ويرجعوا ينزلوا. حبست جبت يدها قلت لها واش بك انتي غير تبكي؟ قالت لي غاضتني روحي من قلتي نبقاو للشارع كنت تطلقي. بقيت نشوف معاها حرت، قلت لها وانتي صدقتي راح نبقاو للشارع؟ استغفر الله يا ربي، انا نكذب وانتي تصدقي. سكتت تمسح في عينيها، قالت لي كنتي تكذبي. درت لها ايه براسي، وين نبقاو للشارع واحنا ورانا يعقوب وخالتي وماني العالية وسعيدة وعمو حكيم وخاوتو. دارت لي ايه براسها. زربنا رجعنا للدار ودخلنا من الجراج، غلقته زربنا دخلنا وفتنا على الكوزينة ما زالت مغلوقة، وصليحة ونادية لداخل مقصرين كيما خليناهم. طلعنا الفوق، نحيت حوايجي وخرجت رايحة عنده، لقيت الباب مازال مغلوق من الداخل. وليت هزيت روحي ونزلت لتحت، ضربت الباب وفت عندهم، ربعت لها يديا قلت لها مازلتي هنا؟ قالت لي كي تعودي مولات الدار نجي نشاورك شحال نقعد. قلت لها لا ما كان لاه تسقسيني، ابقاي في غرضك اليوم ان شاء الله نهار الاخر نتاعك هنا، من اليوم الباب يتلفك. قالت لي تخيلي على روحك. ضحكت قلت لها دوك نشوفوا شكون اللي تتخيل. قبل ما نخلص كلمتي طبطب الباب، راحت صليحة فتحت وجات النادية قالت لها تكلمي، خوك الصغير قالك باباك راه يعيط لك. ناضت لفت الخمار على راسها، قالت لها دوك نروح شوي ونرجع. قلت لها ايه روحي. راحت خرجتها وغلقت الباب وراها، وانا طلعت لفوق فرحانة ما بقاش نشطح. فاتت اقل من ساعة الباب انضرب وفاتت عندنا صالحه، قالت لي وين رحتوا انتي وياها؟ ووقتها رحتوا لبيت المؤذن وحرشتوه على ناديه، واش كذبتوا عليها حتى ضربها؟ ووقتها قلت لها رحنا احنا ما الصباح ربي مدفونين هنا. وقتها خرجنا حنايا، شفت مع بشرى قلت لها احنا خرجنا اليوم برا. دارت لي براسها لالا، قالت لي حابين تهبلوني كيفاه ما خرجتوش؟ وباباها يقولها جاوني بنات ابراهيم يشكو منك. شكون بنات ابراهيم الكلب من غيركم؟ ملا وليتو ديروا لي الفضايح مع الجيران. بصح صبروا دوك يدخل عمكم نخبروه وبلا يماه يحاوزكم اليوم، والله مانيش صالحه يا انا يا انتوما في هذه الدار. المهم غالياتي استنوني الجزء قادم ان شاء الله. مع السلامة.